ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ معاكم الركاي الزنان اللي مش بيبطل كلام، يوسف شريف. كنت قاعد كده، اوكي، أنا بعد ما فرحت بظهور نتيجة ثانوية عامة، اوكي، يعني اخواتي الصغيرين نجحوا الحمد لله، وكان يعني كيوسف لا، لكن الناس اللي اعرفهم يعني في ثانوية عامة نجحوا عدوا صف الحمد لله. الواحد مش عايز حاجة أكتر من كده. وأنا قاعد بفكر كده، جه على دماغي مقولة كده كلنا بنقولها عمياني، العادي يعني، اللي اتكسر ما بيتصلحش. طب هل ده حقيقي؟ طب لو حقيقي ليه يا ترى؟ هل ممكن نغير ده؟ تعالوا نشوف. فشد كرسيك، اقف في ظهرك على كنبتك أو على السرير، ريح على البين باك بتاعك الانتربرنوريا بتاع الستارت اب، كوباية الشاي بلبن أو النسكافيه كنكه في واحد، قهوة سادة فرنساوي، وأهلا بيكم يا بشوات ويا هوانم. أوكي، مبروك للثانوية عامة تاني، وأهلا بيكم في حلقة جديدة. واحد اتنين تلاتة والحكاية والرواية. أوكي، زي ما عودتكم، أوكي، تعالوا نعرف تعريف الانكسار عامة. يعني احنا كده فاضيين يعني. ايه الانكسار عامة، وخصوصا في الحالة بتاعت الحلقة بتاعتنا يعني. تعريف الانكسار ببساطة هو تحطم الشيء بسبب إصابة من نوع ما، إما أن تحطمها أو أن تصنع بها شرخا. ده تعريف الانكسار عامة. نحاول نبسطه أكتر بنوع بسيط يعني، لكن نبسطه أكتر. أي حاجة في الدنيا، أوكي، بني آدم، جماد، حيوان، نبات، أي حاجة في الدنيا موجودة، حلو، لو وجهتلها ضربة معينة، إصابة معينة، أوكي، سواء جربت الكاميرا بموبايل مثلا، أو خسرت ماتش فيه فرزعت الكنترولر على الأرض، أوكي، ده يا هيكسر هذا الشيء، أوكي، اللي اتعرض لهذه الضربة، يا على الأقل هيشرخه أو يصنع فيه كسر. حلو حلو. ده تعريف، احنا زي ما قلنا ده التعريف الجنرال كده. احنا عايزين حاجة بقى، عايزين ندخل جوه التخصص نفسه. بس اللي احنا بنقصده هنا هو انكسار المشاعر، اللي هو ممكن مثلا من علاقة ما كانش ليها نصيب في النجاح عامة يعني، انتركابات كبيرة، اوكي، والدنيا ما مشيتش، ما كانش فيه نصيب، فخلاص كل واحد فيكم راح في حاله. أو وفاة شخص ما كناش متوقعين إنها هتحصل. حد هيجي هيقول لي كده من وسط الفراغ، يعني طالب علبة كنتاكي مثلا، يقول لي هو في حد بيكون متوقع إن حد من قرايبينه هيموت يعني؟ أقول لك لأ. لكن أوكي، بما إن إحنا مش بنكون متوقعين، أوكي، فإحنا بنعتقد إن هما جاي من جنبنا وما إلى ذلك يعني. مش هندخل في قصة تانية وفي حكاية تانية يعني، لكن هي الفكرة نفسها إن إحنا كبني آدمين، أوكي، نطلع بره السكريبت شوية. إحنا كبني آدمين أصلا، أوكي، فانيين في هذه الجن، واحنا من اول ما بنخرج واحنا عارفين ده. انا وقعت على دراعي الجبس، جيت شوت عرض حديد، رجلي هتتلف، ممكن يبقى فيها كدمة او الدم يجرد فيها بعد الشر يعني. كده احنا عارفين ان احنا مش مخلدين اصلا، اجسامنا ما ملهاش قدرة على الخلود اصلا، ما بالك بأرواحنا يعني. كده فاحنا عارفين ان احنا مش مقضيين فيها الا 120 سنة بالكتير، لو ربنا طول في عمرنا ان شاء الله يعني. كده ففكرة ان حد يموت دي حاجة عادية، لكن بسبب ان احنا بنصحى كل يوم، اوكي، انا صحيت اهو يا عم ابو العيش عايشين. ايوه انت صحيت، في غيرك نام مصحاش، ايوه كده. ممكن يكون عنده اي. احنا بنخاف دايما من الحاجات العالية، من الحاجات اللي بتعمل ضجيج، حاجات الزلازل، الأعاصير، رغم ان نسب حدوث الحاجات اللي زي دي، اوكي، قليلة. حاجة زي الزلزال اللي حصل في تركيا وسوريا مثلا على سبيل المثال، اوكي،
ده أنا متعاطف معاهم 100%، لكن دي حالة فردية مش الضحايا. الحكاية الزلزال دي حصلت في تركيا في سوريا، أوكي، وبس سكت. حصل ضحايا، ربنا معاهم ويتعافوا من كل ده، ما عنديش اعتراض في ده خالص، اوكي. لكن في كام واحد بيموت بالسكر وبالضغط وبالقلب، موتة هادية، قاعد في بيته، اوكي، جات له نوبة انسولين او نوبة سكر، يعني مات، ولا حصل اهتزاز ولا ناس صرخت، مات لوحده كده. فاحنا بنعتقد اوكي مع الوقت اللي هو انا كده بصحى. انت عارفين حكاية ان النوم بيسمى يعني بالموتة الصغرى، صح؟ انك لما تنام اوكي في فرصة كبيرة انك تموت كده. لكن الفرق ايه؟ الفرق ان انت تاني يوم بتصحى، اوكي، لان انت مكتوب لك ان انت تصحى. فعشان كده المفروض لما بنصحى بنقول الحمد لله، يعني ان انا صحيت والكلام ده كله يعني. لكن دي مش نقطتنا برضه. بس فاحنا مفيش حاجة بيتوقع موت حد حواليه، ولا بيبقى مش مستني كان اللي هو قريبي ده هيموت قريب. لا، مفيش حد بيقعد يعمل كده، مفيش فار للموت. لكن ببساطة اوكي، وجود الناس الحنينين، امي، ابويا، اخواتي، اخويا، اعمامي، خالاتي، كل الناس دول حواليا كده بصفة دائمة بتحسسني ان هم مخلدين في الدنيا معايا كده. وانا ولا انا مخلد ولا هم مخلدين، وهيجي وقت لكل حاجة فينا، هيجي الفكرة يعني. بس نرجع تاني لجوه السكريبت، نقطة خفيفة. المهم، طعنة في القلب اوكي اكيد هتسبب لك نزيف، لو ملحقتش اتكتب عليك يتقال امين. مع انكسار القلب وخذلان المشاعر، حد هيقولك اللي اتكسر مش هيتصلح، اوكي، ده اكيد مش هيساعد. طب تعالوا ناخد كده كام مثال بسيط. لو عندك مج مثلا، اوكي، انا عندي هنا مج اسد ظاهر بشرب فيه شاي بلبن كده. انا المج ده كان معايا منذ طفولتي فلا يعني. كنت بعمل فيه شاي واشربه في الشتاء، اعمل فيه كاكاو. خلصت امتحانات فبشرب فيه نسكافيه وانا سهران بقى. لو احنا هنطبق النهارده ولا نفسي نمكسها عادي من التعب. كده وقت الامتحانات نفسها كنت بعمل فيه قهوة عشان أنا محتاج أركز ألم المنهج في ليلة الامتحان. مج عاش معايا فترة طويلة من الزمن يعني. تعالوا نقول المج ده وقع مني في مرة، اتكسر. 3 4 حتت يعني، مش حاجة كبيرة، مش اتفشفش، اوكي، لا اتكسر عادي. فأنا هيصعب عليا، جالية ذكريات وحاجات ومشاعر. أصل في الآخر القيمة مش في المج، اوكي، المج هو في الآخر حتة رخام يعني على بعض. كيف أنا نقطتي في المشاعر بتاعت هذا المج. فأنا قررت إن أنا هاخد المج، اوكي، وهلصمه، هلزقه كده بأي حاجة، اوكي، مش بالسلوكيات أكيد، لكن أكيد في حاجة، أكيد في مادة بيستخدموها عشان يلزقوا المجات يعني. فهو تقريبا ربطته بظهره كده، متماسك ومش بيخر من الجنب، مش بيعمل كده العادي يعني. وكملت شرب فيه، اوكي. وفي مرة وانا جاي هصب فيه شاي، المج فرقع، مش اتكسر، هنا فرقع. كل حتة فيه راحت في حتة واتكسرت 100 حتة وحتة. طب ايه اللي حصل هنا؟ يعني المج فرقع من هشاشته، اوكي. المج كان متلصم، مجرد تصليحه او ان انت تلصمه ده ما كانش حل، عشان هو كده كان هينهار. انت بس اخرت الانهيار شوية، بس هي الفكرة كلها. بعدين ما انت كان ممكن تتفاجأ اوكي إن المج يتكسر اصلا، الا ان انت رفضت القبول بتاع، رفضت تقبل ان المج بتاعك اتكسر، وقلت ان هو تمام، وانه زي الفل، وان هو مفهوش حاجة، وان هو مش بيعمل وهو مش بيسوي وهو تمام. طبعا انا مش بتكلم عن المج، انا بتكلم عليك. هي دي الفكرة. مجرد ان انت قررت، اللحظة ان انت قررت فيها ان انت مش هتقبل ان ده حصل، ورجعوا ليه مشيكوا سبتيني بارت 2، كنت اتكلمت عن مراحل الفرج وكده. روحوا اسمعوها كده وتعالوا هتفهموا الحتة دي. الجنايل النكران بتاع ان الحاجة دي حصلت، اوكي، مش هيفيد، مش هيرجع الحاجة دي تاني كده.
وان انت هتقولي طب ما هيتكسر ومجي ارميه، يا تعمله كسكار، انت عايز مثلا توصله مكان تعمله كسكار عندك، اوكي، بحيث ان هو يفضل ذكرى من ذكريات الطفولة، اوكي. او ان انت تروح توديه لحد، اوكي، يكسره تماما ينهوه، اوكي، ويعملوا من جديد كده. لو عايز ما في حاجات زي كده يعني، اللي هو ريسايكلينج يعني من الاخر كده، اللي هو حاجة حتة مفتاح قديم كان عندي، مفتاح بيت القديم، لكن خلاص أنا اللي بستخدمه مثلا أو حاجة زي كده، فعايز أوريه لحد أو أجيب حد يسيحه يعمل منه مثلا سلسلة مفاتيح كده يعني. يعني ممكن الحاجات اللي أنا بقولها تبان غير واقعية شوية، أوكي، أنا أتفق في كده. أنا بقولها ممكن بيقولي مربوط الهبل يعني، لكن هي دي الفكرة. إحنا في حاجات كتيرة في حياتنا، بص حواليك وانت قاعد جواكي عينك كان المكان اللي انت قاعد فيه، اوكي، بص حواليك هتلاقي في حاجة متلصمة، انا متأكد من كده. حنفيا انت كسلت ان انت تصلحها فهمتها كده بحتة كرتون مثلا، مش عارف كاتل قديم بايظ انت انت سايبه عشان ما عندكش وقت تروح تصلحه. حاجات كتيرة موجودة حواليك هي مش متصلحة ولا سليمة، هي متلصمة، اوكي، وانت كل مرة تستخدمها بتكون على أقصى حذر. المج اللي عندك، اوكي، في اسمه ايه ده، في الدولاب، حلو، الايد اللي ودنه مكسورة ده، اوكي، وان انت لما تيجي تعمل فيه شاي بتجيب كربون عشان تمسكه بيه كده من بره، بتجيب جلافز حقيقي، وبتجيب حاجات كتير نيلة كتير كده عشان تقدر ان انت تمسكه بس من غير ما يلسعك، رغم ان انت عندك مج سليم لكن انت كسلت ترمي ده. انا مش بقول اي حاجة تتكسر تترمي بالمناسبة يعني، لا، لكن في حاجات عند ليميت معين لازم نتعلم التخلي عنها. نفس فكرة المج، نفس فكرة قلبنا. لو جيت اتكسرت انت هتكلم عليا انا، لا، انا في حياتي اكيد عديت بمواقف ما يعني، وفاة شخص ما في حياتي كان قريب كسرتني، او حتى عامة يعني مش قوي، لكن علاقة انا كنت فيها يعني كمل الحكم عليها بالفشل من اولها، اوكي، اكيد انا قلبي اتكسر ووجعني من الحكايه دي، وما كنت اكيد ما كنتش فرحان وبزقطك يعني، وعديت بالقرار اكيد ما حصلش، وده اكيد هيتحسن، اكيد هنرجع زي ما كنا، اوكي، وعديت بالحزن وعديت بالمصاب ان طب انا عملت حاجه غلط، طب انا اقدم كذا، طب نرجع نتكلم، طب نعمل، طب نسوي، طب اي حاجه، وعديت بكل ده، اوكي. لو ما اتعلمتش ان انت تتعامل مع الزعل، اوكي، وجيت ان انت تهتم بقلبك كما يجب، كما يجب يعني، معلش، قال هيبدأ قلبك يتشرخ، شرخ، في التاني، في التالت، في كدبة انا كويس مفيش حاجة، في التانية لا انا كمان زي الفل مش متضايق، في التالتة يا عم جاي من ايه يعني عشان سبتها، يعني انت هتتكلم في ايه يابا انا راجل. اللي هيحصل في الاخر ان قلبك هينهار، اللي اتكسر مش هيتصلح، اوكي، ده حقيقي. مجرد كدبة واحدة، خيانة واحدة، طعنة واحدة تكفي قتلك يا صديقي، اوكي. هقول لكم حاجة أوي. تعال، أكيد هنا بيسمعني ولاد وبنات يعني على ما أعتقد يعني حسب الأناليتكس كده. آه لو أنت أو أنتي، أوكي، دخلتوا في علاقة مع شخص ما، شريك حياتكوا في هذه العلاقة، أوكي، خانكوا، هل انتوا هتبقوا مستعدين ان انتوا تكملوا حياتكم معاه؟ اوكي، انا مش هدي احكام، مش هقول بقى ان هو ازاي يعمل كده ولا المفروض تعملوا كذا والمفروض تعملوا كذا، انا مش بسأل، انا كان مش بسأل اصلا حياتكم هتكمل عاملة ازاي، انا بسأل مجرد خيانة الثقة، اوكي، هي كسرت حاجة جوه، انا كنت مديلها كل الثقة، اوكي، وفي الاخر هي ركنتني على جنب على رف الدولاب زي اي دبدوب فرو موجود كده. انت اديتيله امان وسمعتي فعلا لقلبك، اوكي، ووثقت فيه كامل الثقة ان هو هيحبك انتي بس، لك هو طلع نجل حيوان، اوكي، وبدأ يكلم حد تاني وتالت ورابع من وراك. هل انتي وهل انت
هتحسوا بنفس الشعور تاني، يعني هتحسوا ان هذا الشخص فعلا هو الشخص اللي انا حاصل فيه. اوكي لا، ليه؟ لان هي تكفي فعلا طعنة واحدة فقط، سكينة واحدة، خنجر واحد كده، اوكي، بطعنة واحدة في القلب تكفي ان هي تقتلك. انت عمر قلبك مش محتاج قلبك خفيف جدا. معلومة كده في السريع يعني، اوكي، القلب هو اهم حاجة بالنسبة للانسان، من غير قلب انت مش هتعيش. حلو اوي حلو اوي. فكان القلب هو العضو الوحيد اللي في الجسم اللي مش بيجيله كانسر. الكانسر ده اللي هو الخلايا بتتجن، اوكي، وبيبدأ ورم، وبيبدأ حكاية كاملة من الحزن ومن المعاناة. اوكي، القلب هو العضو الوحيد، اوكي، في كل أعضاء الجسم اللي مش بيجيله كانسر. عارفين جمع ايه؟ جمع ان هو أكتر عضو، اوكي، مش هقول بيور، لكن منيع في الجسم كله. هو منيع ضد أقوى مرض ممكن يهدد حياتك. فأقوى عضو منيع ده لو اتكسر مرة واحدة وانت معالجتوش هينهار، ومعاه هتنهار كل أعضاء جسمك كده ببساطة يعني. ما تحاولش تصلح اللي اتكسر، ولا انك تقعد تلوم وتنجب حظك وتقول ما انا يا ريتني لو ما عملتني، ولو كنت عملت ما سويت، ولو كنت رحت ما جيت. الكلام ده كله مش هيوديك في حاجة، انت هتلف دوائر. اتقبل ان ده حصل، اتقبل ان ده وقت وهيعدي، اتقبل ان الشخص ده مشي، وجرب كان دوره في حياتك، في حكايتك وفي حياتك. اتوجع، عيط، صرخ، زعق، حس بكل جزء من الوجع. عيط لحد ما عينيك تنشف من كتر الدموع، صرخ لحد ما تحس ان قلبك بيتقطع خلاص. حقك ان انت تحس، حقك ان انت تزعل، حقك ان انت تاخد وقتك، حقك ان انت تحس ان في حاجة اتكسرت جواك وان هي مش هترجع تاني. حقك كل ده. اللي اتكسر مش هيتصلح، بس الاكيد ان هو هيتشفي. انت لم تأتي بجاء في جسدك كوجع راس او حساسية في الاسنان، انت جئت بقلب محطم لا يستطيع ان يتحمل ما اصبح عليه الواقع الان. جواءك الوحيد هو تقبل ومضي مع الزمن، تقبل ان لم يكن لك يد في هذه الجريمة التي تم مسبقا تهشيم قلبك عقابا عليها. في النهاية القلب يكسر والمشاعر ترجع والوقت يشفي وحلقتنا بتخلص. حاسس ان الحلقة كانت قصيرة شوية، لكن مكنتش عايز اطول لكم في الكلام برضه. وبرضه تعالوا نحاول نطلع بحل يعني في الاخر ببساطة يعني. اوكي، انت محتاج بس ان انت الوقت يعدي عشان تبقى احسن، هي دي الفكرة. انا عرفت شخص ما ممكن مدة سنة. حلو، سنة عدت ضحكنا وهزرنا وقربنا من بعض جدا، يعني كان أقرب شخص ليا في هذه الفترة. فعليا ما كنتش هقدر أصحى في يوم إلا وأبعتله وأنا داخل أنام بقوله تصبح على خير كده. الشخص ده خلص دوره في حياتي، أو خلصت نقدر نقول قصته في حكايتي يعني. كده بدأ يبعد، وبدأ الكلام يقل والبروج يزيد والكلام ده كله، ممكن بسبب مشاكله اللي في حياته أو بسبب إحساسي إن أنا اللي غلطت في. لكن العلاقة دي ما كانتش هتكمل بعد كده خلاص. بس 6 شهور عشان أقدر أتعافى، 6 شهور عشان أبطل إن أنا أبعت لهذا الشخص، عشان أتقبل إن هذا الشخص خلاص مشي، أوكي، وإن أنا مش عايز أنتقم منه، مش عايز إن أنا مش عايز شر يحصل له، مش عايز أي حاجة من كده. أنا كل اللي أنا عايزه، أوكي، إن أنا أكون أحسن وإن هو يكون بخير بس. فوصلت النقطة كده، أوكي، وأنا لست رسول ولا لست مثلا مخلص ولا اسمه إيه ده، ولا شخص مسامح مثلا في العادي، لكن خلاص يعني ربنا يكتب له اللي فيه الخير ويهديني ويكتب لي اللي فيه الخير برضه. أنا خلاص الشخص ده كده مش هرجع حياتي، فهتقبل ده. أخدت وقت عشان أتقبل ده، 6 شهور. المعلومة يعني أنت مش هتعدي إن شخص مات أو إن حد سابك في يوم وليلة. خد وقتك تماما، عبر عن كل وجعك. هو ده المفتاح بتاع إن أنت
تتحسن، او ان انت تعدي، ان انت تشفي اللي اتكسر. اوكي، على عكس الكوباية وعلى عكس الكنترولر بتاع البلاي ستيشن، اوكي، قلبك بيتشفي. قلبك مهما اتكسر، اوكي، لو اخد وقته، اوكي، وكعمل بالطريقة صح، هو هيتشفي. لو ما كانش كده، اوكي، ما كانش كل حد طلع من علاقة فشلت، اوكي، قدر ان هو يدخل في علاقة تانية بعد ما بقى احسن. كان زماننا كلنا ممكن من زمان، كان زمان جروبنا اصلا، اوكي، كل حد عمل حاجة سيئة تاني وما كملوش وفركشوا، كان زماننا ما جيناش بقى خلاص. ما مفيش حد هيرتبط بحد كله مصاب. هي دي الفكرة يعني. ودي كانت حلقتنا النهاردة. اوكي، ارجو ان هي تكون عجبتكم بشكل او باخر. ومعلش مشيها يا كابتن ان هي قصيرة شوية يعني. انا بحاول اكون مك برضه يعني كده بس كده يعني. دي كانت حلقتنا، ووقت فقرة الأدعية اللذيذة بتاعتنا برضه يعني. اوكي، ومرة تانية هفضل اقولها كل حلقة برضه. اوكي، انا بدعي بالخير عشان انا عايز كده، مش جاي اشحت منك، بس خلاص. ببساطة كده وبكل هدوء وبكل تسامح. ربنا يسعد ايامكم، اوكي، ويخفف ألمكم وحزنكم كل المستطاع. يجعلكم دايما في راحة بال واطمئنان، ما تشيلوش هم حاجة، تناموا من غير جهد، تصحوا من غير تعب. يفتح لكم أبواب الرزق على مصراعيها، تلاقوا في كل مكان فرصة. يجعلكم على شخصياتكم وسرياتكم اللي انكم اتولدتوا واتخلقتوا بيها واللي الناس حبوكم عشانها. ويعني ربنا يحببكم في نفسكم ويحبب خلق الله فيكم. يقرب منكم الناس الطيبين فعلا اللذاذ اللي بيضحكوا، اللي يقدروا يرسموا البسمة على وشوشكم. ويبعد عنكم المؤذيين ومن كل من وكل من شاكلاتهم يعني. ربنا يشفي كل أوجاعكم، أوكي، يعني يشفي كل ما اتكسر جوه قلوبكم، ويرجعكم، مش هقول لما كنتم عليه، لكن يرجعكم تاني فرحانين. طالما انت قادر انك تبتسم فانت هتبقى كويس، ثق في ده كده. وكان معاكم يوسف شريف، اوكي، الرغاي الزنان اللي مش بيبطل كلام، صاحب هذا البودكاست الجميل بتاعي يعني. والله اتفضلوا عندي في الصالون. كده، ما علينا يعني. هو يا بشوات ويا هوانم، دي كانت حلقتنا النهاردة، اوكي، وواحد واتنين وتلاتة، ودي كانت الحكاية بتاعتنا، ودي كانت الرواية بتاعتنا، أو دي كانت حكايتنا ودي كانت روايتنا يعني، نقولها عادي وبس كده.